هلا والله بصفر فيديو جديد للعبة فورتنايت باتل رويال. بعرف صار لي تقريبا شي 8 ايام ما عم بنزل ابدا ولا مقطع، اسباب دراسية عملية و يومية. شفتوا طبعا التغير الكبير اللي صار على القناة من ناحية البانر ومن ناحية انترو واوترا اللي رح تشوفوهم بهذا المقطع. انترو اون فاير اون فاير ماي جاي، صورة القناة والاسم، الاسم عمو جيمز. تخيل هذا الاسم اللي خليني سبيشل عن بقية اليوتيوبرز، مو سبيشل يوتيوبر السعودي، لا مميز. اليوم فكرة المقطع رح تكون بحث عن الفوز بالموسم الخامس من الشابتر 2 بفورتنايت. بتمنى تحبوا المقطع، صاحبات المقطع لا تنسوا تضغطوا زر اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس لتصلكم كل جديد. طبعا لا تنسوا الصلاة على النبي. نشوفكم بالجيم بلاي. تعملوا هلا مفاجأة من هون. شلون؟ اوكي الجيم الاول ما يحسب لانواع كيف مثل بالجلتش او بشي، اكيد طبعا بالجلتش. تكتيكال زبالة، ما في فرق. يعني بتجيب الزبالة بتحط حدا تكتيكال بيطلعوا ايكول. يلا في حدا هون قلت دمجنا. ياب نبلع على وشنا بالتكتيك الازرق المعفن. وكل ما انزل يعني لازم يطلعوا لي سلاح فاشل، اما اكي او اما تكتيكال بدمج لك 30. ايه وفكرة مقطع قريبا تقييمي لليوتيوبرز العرب، اذا حبيتوا الفكرة اكتبوا لي تحت بالكومنتات واضغطوا على زر اللايك لشوف اذا بكون يعني نزل مقطع ثاني هيك. بسم الله يا اخي شارج من شو بيشكي. اوكي بعرف انه اسفت من تكتيكا بس بضل احسن يعني. طيب مينيز بالغلط ما في طيارات وات ذا هيل ام دين ماي نيجر. ابلع اوكي هلا هلا صار فينا نواجه وربي يو ديد. اوكي لا عم نتعالج اوكي. اول 3 ايام بلا ما نحكي عنهم لانه جلدنا جلد الكلاب حرفيا. سنايبر جديد وات هانتينج دام خرفان والله شكله سنايبر خرفان. في لوت في تكتيكال اوكي ناخذ اول شيء تشيست نضمن يطلع لنا تكتيكال. يعني انهم سلاحف نينجا انهم سلاحف بسم الله بسم الله بسم الله. اوكي ما زال يعني قلت مقطع فوز يعني ما رح اطلع من هون الا وانا فايز. ابلع ابلع واحد بوت اوكي ايبك كتري من البوتات جيب جيب ارتب بوتات طالع بوتات. يابا ام ديد واو واو لا عن جد واو جد واو ام اكسترا لام ما بدي احكي عن اللي صار بشوي والام البيض والزباله اللي صار. وشفت الجيم الماضي كان كمان عم بيرقص نفس الراسه
ايش في؟ اي كي معفن. بليز بليز اخي هاي التكتيكال. ابلع. اوكي عارف بوت. هيز ديد. قتل حاله. واو قتل حاله. والله كان ربحني كيف. حرام علي. ابلع ابلع دبل كيل. اوكي الامور لهلا. خليك تركبت كلام عيب عليك. بوت يا رجال لعبة بيض.